أولا عيش حاضرك. أكثر القلق سببه الندم على الماضي أو الخوف من المستقبل، وهذان بعدان أنت تفقد السيطرة عليهما. استفد من تجارب الماضي وخطط لتوقعات المستقبل. ثانيا واجه المخاوف. معظم المخاوف لا حقيقة لها، كن شجاعا في مواجهة المصاعب، روّد نفسك لتقبل الأسوأ، ثم اعمل على ألا يكون ذلك الأسوأ هو واقعك، بمعنى أن تعقلها وتتوكل. ثالثا تقبل الواقع. رؤيتك هي واقعك، اعرف ما يقلقك ثم ادرسه جيدا، قم بعدها بالاستشارة والاستخارة، ثم اتخذ قرارا ولا تندم عليه. رابعا تذكر أخطار القلق، فهو يؤدي إلى أمراض جسدية كثيرة كالقلب والبشرة والمعدة والصدر والرأس والظهر، وأمراض نفسية أيضا. خامسا اشغل نفسك بالمفيد. متى توفر الوقت للتفكير بسعادتك أو شقائك فإنك في الغالب تشقى. اطرد القلق بتناسيه ووجه اهتماماتك إلى العمل والأهداف التي تريد تحقيقها في الحياة. سادسا تدرب على الاسترخاء. الاسترخاء يضعف القلق لأنه يريح العقل. استخدم تمارين الاسترخاء المعروفة كاليوجا على سبيل المثال. سابعا تعلم كيف تحب. الحب هو رأس الأمر. تعلم كيف تحب ربك ودينك ووطنك ونفسك وأهلك والحياة والخلق جميعا. ثامنا اتبع الوصفة الإيجابية. ابدأ بالذكر في بداية اليوم، فبداية اليوم هو كل اليوم. ذكر نفسك بالإيجابيات التي تملكها وانشر في نفسك روح التفاؤل والإيجاب. استمر في فعل ذلك كل يوم وستجد نتيجة تعجبك كثيرا. تاسع خطوة هي التجديد. ابتكر طرقا للتجديد. التجديد يحافظ على التوازن الشخصي، والإيجابيات العشر التالية مدخل لمواقع التجديد. 1- تفاؤل. حتى ولو أحاطت بك السلبيات، فالتفاؤل من الإيمان والتشاؤم من الشيطان، وبالتفاؤل تبنى النفوس. 2- تحمس. اوجد الحماسة في الأعمال اليومية والمتكررة، وابتكر وابدع. 3- تحدث عن النجاح وامدح الناجحين واثني عليهم أكثر من ذلك. 4- اوجد البيئة الإيجابية. انتبه لمن تصاحب، رافق الناجحين، تجنب السلبيين، بث الإيجابية في الآخرين. 5- جدد ما حولك، ابدع فيما حولك، ضع لمسات إيجابية، اخرج من المألوف، علق اللافتات الإيجابية حولك. 6- شارك الناس، لا تكن متفرجا، تبادل وجهات النظر ولا تحكر أحدا أبدا. 7- خطط للنجاح، ضع برنامجا لغايات وأولوياتك وطموحاتك، خطط حتى ولو لم تنفذ، كن طموحا واترك لنفسك الفراغات، تعلم تقول لا. 8- لا تستجب للمغالطات، انتبه للمغالطات الاجتماعية والإعلام وبعض أقوال المشاهير. 9- اهتم بنفسك، اسمح لنفسك أن تشعر وتتمتع، لا تحقرها ولا تكبتها أبدا. 10- اصدق مع نفسك، لا تكذب ولا تخادع نفسك أبداً.